Salam alaikum. Est-ce que راكم تشوفوا في اللايف؟ هل من تفاعل؟ Très bien. Salam alaikum. Alors, نستناو الناس تلحق pour le live. اللي راه يشوف فينا يدير لنا ان سيني باش نعرفوا باللي راه يمشي. شكرا سعد. السلام ورحمة الله ميديسا. On peut voir le nombre. Essayer de partager le lien sur ma page. السلام عليكم فدوى، مرحبا بك. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته عكاشة. Alors, je vais commencer على بركة الله. السلام عليكم. مساء الخير pour tout le monde. وغادي نعرف بنفسي. C'est Ahmed Béchir Chérif. Je suis designer multidisciplinaire. متخرج من المدرسة العليا للفنون الجميلة. Et je suis passionné. Je suis passionné et fasciné par le design. يعني نمارس المهنة قبل ما ندير لي بوزار d'Alger. Alors, j'ai passé, je travaille dans des multinationales, dans des agences de communication. Et aussi, je travaille en tant que freelancer. Et après, فتحت المؤسسة تاعي le studio créatif TikThink. Alors, une agence spécialisée dans la création de brand d'identité. الموضوع تاعنا اليوم تصميم الهويات المرئية، ومختصة أيضا في تصميم كل ما هو انترفاس واجهات، يعني مواقع انترنت، تطبيقات، اي كوميرس، اي ليرنينغ بلاتفورم، فوالا. الوغ ودركا je suis le directeur créatif de cette agence. Je gère aussi cette agence. Alors غادي je vais remercier اشكر لاباج تاع اتحاد المصممين الجزائريين، l'Union des graphistes algériens، على الانفيتاسيون هذه، فوالا، وعلى العمل تاعها الجبار اللي تخدم فيه لتوحيد كل المصممين،
ثاني التكوين تاعهم، فتح تربصات، فتح لي ورك شوب كيما هكذا. وايضا يعني للبحث والدفاع عن الحقوق تاعهم، فوالا. يعني فيما يخص هذا بوان امبورطون. يعني لو ديزاينر الجيريان ما عندوش ان ستاتيو، يعني ما عندوش ان ستاتيو هنا في الجزائر باش يقدر يحط تسعيرات، ولا يكون عنده حقوق، ولا يكون عنده من فيسكاليتي، ولا مازال راهم يخدموا عليها، مي مازال ما شفناهاش الاخر على الارض الواقع. الو، الموضوع تاعنا اليوم هو تفكير تصميم الهويه المرئيه. تفكير تصميم الهويه المرئيه يعني اي حاجه، يعني قبل ما نهضروا على التفكير تصميم ولا البروسيس، يعني كيفاش نخدموا هويه مرئيه فعاله وذات جوده وصحيحه. غادي نعرفوا قبل شنو هي الهويه المرئيه، شنو هو اللوغوتيب. الوغ، الهويه المرئيه وهي تمثيل مرئي، يعني غادي نعطيكم تعريف اون عرب، وهي تمثيل مرئي يعمل على التعريف بطريقه فريده وفوريه على العلامات التجاريه. يعني واش قلنا هنايا؟ قلنا طريقه فريده. فريده يعني في التصميم تاع اللوغو. هنايا اللي يفرق بين التصميم تاع اللوغوتيب ولا هويه مرئيه، والتصميم تاع واجهه، ولا تصميم تاع سيت انترنت، ولا تصميم تاع افيش ولا فلاير. هنايا تصميم تاع اللوغو ولا ليدونتيتي فيزوال لازم تكون اونيك، يعني تكون فريده. فريده وعلى الفور لازم تعطينا، تعرف لنا بالمؤسسه ديريكتومون. تم كي نشوفوا هذه الهويه تدينا الفير، تعرف لنا بهذه المؤسسه. Alors, c'est une représentation visuelle qui sert à s'identifier de manière unique et immédiate une marque, une société, une association, une institution, ou un produit ou un service, ou toutes sortes d'organisations, même un événement. هذا هو التعريف تاعنا تاع دقيقه. Voilà. سمحوا لي ما لقيتش كيفاش نبارطاجي لكم لا بريزونطاسيون هنايا، مي من بعد نقدر نبارطاجي لكم لا بريزونطاسيون باش تقدروا تشوفوها من بعد في لو لايف دو فيسبوك. الوغ واش قلنا؟ On a un logotype est une représentation graphique qui sert à identifier une marque d'une manière unique et immédiate, d'une société, association ou là une institution. Voilà. À quoi sert un logo ou là une identité visuelle? الحاجة الأولى هي pour séduire. Pour séduire. غادي نهضروا على واحد لا سيتاسيون افون دو. واش يقول لكم؟ يقول لكم يمكن للجميع تصميم شعار، ولكن لا يمكن للجميع أن يصمم شعار صحيح. Alors, la base d'une identité visuelle هي pour séduire une audience, se démarquer d'un concurrent. لو كان نقابلوا دركا دو مارك، دو اورديناتور محطوطين، نحطوا واحد ابل ونحطوا واحد اش بي. شنو الحاجه اللي تفرق لنا هذا على هذا؟ هو لو لوغوتيب. كي نشوف منها التفاحه ولا نشوف منها لينيسيال تاع لو لوغوتيب اش بي، سي لا مارك، سي لو لوغو. هو اللي غادي il va différencier d'une marque à une autre. Alors, à quoi sert? C'est valoriser une image، نعطوا قيمه تاع هذه المؤسسه ولا تاع هذا البرودوي. Identifier votre activité، يعني l'activité تاعك par rapport à l'autre activité, ou bien un service à un autre, ou bien un point de vente à un autre. Donc عندي زوج محلات ندخل ان سوبر مارشي، هنايا عندي زارا وهنايا عندي جينيفر. الوغ هنايا زارا، لا مارك زارا elle va directement m'identifier vers le produit هذا. عندنا donner un sens à l'entreprise اللي من بعد غادي نعرفوها في لو بروسيس العملي، يعني كيفاش نخدموا ان لوغو باش نعطوا لها لو سونس هذا. عندنا اون بيرسوناليتي،
on donne une personnalité, نعطولها شخصيه. يعني هذه المؤسسه ولا هذا البرودوي ولا هذه المؤسسه نعطولها une personnalité unique. بعد غادي نعاود نرجعوا لها في البروسيس تاعنا. وكما قلنا لا ديفيرونسياسيون entre les deux. Alors, les types d'identité visuelle, il y a plusieurs types d'identité visuelle. Donc, on a des marques. Par exemple, on dit HP. On a HP. Dans deux marques, on a comme deux marques de cas, de technologie. De produits informatiques et électroniques. On dit par exemple HP ou on dit Apple. HP c'est Hewlett Packard. يعني الاسم تاع المؤسسه Hewlett Packard يعني الH و P. Alors c'est un type d'initial, c'est un type monogramme initial. Par contre Apple c'est un symbole. Alors on dit le type de logo, on dit le type initial comme HP par exemple, comme PlayStation, le logo de PlayStation, ou la Gucci ou la Coco Chanel par exemple. عندي دي لوغو تيبوغرافيك يعني هي عباره عن حروفيه يعني على باز دون تيبوغرافي كوم باغ اكزومبل جوجل عندها دو تيب يعني يقدر يستعمل كي ندخلوا لو موتور دو ريشيرش نشوفوا جوجل ديريكتومون مكتوبه ياك جي دبل او جي ال او وعندنا في لي زيكون تاعها عندنا جي وحدها تسمى le logo تاعهم il est très efficace il est à double tranche يعني يستعملوا en tant que initial كي نشوفوا لو جي وحده بالالوان تاعه اللي مستعملين في الكلمه كومبليت نعرفوا باللي لا مارك جوجل هذه كي نشوفوا le logo complet aussi et compris pour le Facebook. Par contre le Twitter c'est un logo animalier. غادي بعدا نرجعوا له في غادي نسميكم لي تيب دو لوغو. تقدروا تكتبوا لي دي امثله تاع دي لوغوتيب تشاركوا معنا باش نشوفوا لو طو دو رياكتيفيتي. واش قلنا عندنا باغ اكزومبل لي لوغو تيبوغرافيك عندنا ديور باغ اكزومبل ديزل باغ اكزومبل فيسبوك قلنا لا ميم شوز كيما جوجل سي لوغو تيبوغرافيك كيما نشوفوا كي نفتحوا une application باغ اكزومبل في ليكرون il met juste l'initial. Mais par contre كي تطلع لنا l'intro نشوفوا ديريكتومون تحت لا مارك ديريكتومون فيسبوك. لو كان نفتحوا دوكا واتساب ولا نفتحوا انستغرام نقروا لا مارك تحت فيسبوك اون تيبوغرافي. الوغ عندنا دي لوغو اوسي اون كلوزور دي لوغو تيب اون كلوزور اللي يقدروا يكونوا دي تيب انيسيال ولا typographique mais نلقوهم في dans un carré ولا dans un rectangle ولا dans un cercle يعني عنده une enclosure مغلوق في شكل ولا une forme géométrique. voilà. je sais pas اذا شفتوا اللوغو تاع NBA عندنا une personne qui joue basketball mais عندنا un rectangle داخل rectangle ما عندناش le personnage وحده. voilà. تسمى هذا اللوغو هذا الى دوبل بلون سي ان تيب فوالا بايبول يعني عندنا فيه عندنا ان هيومان داخل عندنا اون فورم عندنا اون اناتومي مي عندنا اون انكلوزور. بار كونتر لو تيب بيبول عندنا باغ اكزومبل اللوغو دو جوردان باغ اكزومبل جوردان اون بيرسون كي في ان سماتش ديريكتومون فوالا. ولا لو بولو فوالا ها هو هنا لوغو بولو ديريكتومون سي ان تيب هذا انيمالي هيومان مع بعض. فوالا. عندنا aussi des logos type calligraphique parce que عندنا زوج دو تيب ما لازمش نخلطوا بيناتهم. عندنا لي لوغو تيبوغرافيك اللي هي عباره عن فونت يعني اون بوليس اللي تقدر تكون مكريه خصيصا لهذاك اللوغو ولا تقدر اون بوليس. فوالا كاين دي لوغو باغ اكزومبل جو سي با كيما بو كونسيبت باغ اكزومبل خادمها بإلفيتيكا. فوالا كاين دي تيبوغرافي ديجا كي اكزيست مستعملينهم ديريكتومون بوغ ان لوغو
ولا نقدروا نكريو une typographie bien spécifique pour le logo. Voilà. Alors, on a les logos calligraphiques. Les logos calligraphiques, qui m'a par exemple Al Jazeera. Al Jazeera. Al Jazeera, c'est un logo calligraphique. يعني هي عبارة عن تخطيط. Voilà. عبارة عن كتابة. يعني ما راهيش اون بوليس جبناها ولا نقدروا نجيبوا خطاط وهذا الخطاط هذا يدير دي اون ريشيرش ويقدر هنا يستعمل باغ اكزومبل ديواني ولا يستعمل تولوتي ولا يستعمل فارسي ولا يستعمل كيما الجزيره خط ديواني ولا كيما يقدر يستعمل خط حر عندنا بزاف دي دوكا دي لوغو كاليغرافيك افيك خط حر يخدمها بالتيب لاين افيك دي لين ولا كاين بليزيور لوغو تيب دوكا في العالم العربي دوكا راهم يستعملوا بزاف دي لوغو كاليغرافيك عندنا باغ اكزومبل كوكا كولا سي دو لاتان مي سي ان لوغو كاليغرافيك ماهوش اون بوليس دو كاركتير يعني مكتوب باغ اكزومبل لو موند باغ اكزومبل ذا تايمز عندنا بليزيور دو مارك في الجرائد بزاف نلقوا دي لوغو كاليغرافيك يعني مخدومين بخط باليد مخطط باليد. الوغ قلنا انواع الخطوط هضرنا على الانيسيال اللي هو يحكم اولى الكلمات تاع المؤسسه كما قلنا غوتشي ولا شانيل كوكو شانيل ولا يعني اي واحد فينا يقدر باغ اكزومبل نحكي انا احمد باش يشريف مي زينيسيال باش تفهموا بيان مي زينيسيال سي احمد باش يشريف نقدر نخدم لا مارك تاعي على باز دو مون نون احمد باش يشريف فوالا ا بي سي ولا باش يشريف احمد بي سي ا فوالا واش عندنا تاني عندنا دي لوغو على باز دو هيد يعني اون تات فوالا تحكم اون فورم دو تات باغ اكزومبل كنت تعرفوه كونتاكي كي اف سي سي لو بيرسوناج لوي ميم لو بيرسوناج لوي ميم نشوفوا لو بورتري تاعو في ليدونتيتي تاعو فوالا دوكا علاش دوك من بعد غير كي نولوا لو بريف كرياتيف يعني في لو بروسيس دو كرياسيون علاش راحوا الكي اف سي علاش راحوا خيروا لو بيرسوناج باسكو لا ميسيون دونتربريز elle est basée du personnage اللي كريا هاد لا مارك فوالا عندنا باغ اكزومبل مستر شيبس بايداكم شايفين لا مارك دايرين ان بيرسوناج افيك ان شابو ولا باغ اكزومبل فينسون فان غوغ لو موزي دو فينسون فان غوغ لو موزي دو فينسون فان غوغ حاطين ديريكتومون لو بورتري على الشخصيه اللي سماو عليها لو موزي الوغ نعاود نرجعوا للبيبول اللي كنا نهضروا عليهم بديت فيهم مي ما كملت نعاود نرجع بيبول باغ اكزومبل كنروحوا لريو دي جينيرو نشوفوا لي جوز اولمبيك دو ريو جينيرو داروا ثلاثه تاع الناس متحاكمين فوالا سي دي بيرسوناج فوالا الوغ اللوغو الى لا باز دو بيبول باش ما نكونوش محصورين يعني باسكو حنايا لازم الانسان يوسع الفكره تاعو يعني كي يخمم في لا مارك من بعد غادي نشوفوا نعاود نرجعوا توجور لو بروسيس كي نديروا لو بريف تاعنا اون ديتاي لو بريف تاعنا تما كنروحوا لو شوا فوالا ما نقدروش نديروا باسكو جي روماركي بزاف دي ديزاينر ولا il y a des clients qui exigent يقول لك لا je veux un truc floral وزيد لي دير لي اون فورم منا ومن بعد زيد لي كتيبه منا ومن بعد زيد لي كذا نو نو un logotype il se base على un seul concept un très bon logo un logo efficace يكون فيه حاجه ان كونسيبت واحد يعني ان تروك نيجاتيف لداخل ولا ان سيمبول كي سينيفي فوالا نشوفوا باغ اكزومبل ابل ديريكتومون تفاحه فيها حطه ماشي مكثر لك تفاحه في وسط حاجه في وسط سله ودير لك منا كذا وكذا نو ديريكتومون عندك ان سيني واحد مادام نكثروا لي سيمبول مادام تروح لنا ليفيكاسيتي دو نوتر لوغوتيب فوالا الوغ غادي من بعد غادي نهضروا على لي كريتير دان بون لوغوتيب عندنا ناتور pour les logos je sais pas دوكا يجيك واحد عنده مشترى باغ اكزومبل اون بيبينيير يبيع الورد ولا اون entreprise qui travaille dans un truc par exemple écologique ولا جمعيه تاع بيئه ولا
تاع الطبيعه ولا هنايا باينه لورينتاسيون تقدر تكون تيبوغرافيك مي عندك ان سيمبول داخل فلورال كوم تقدر تسينيفي باغ اكزومبل نبته ميم عندك ان كونسيبت نيمبورت كيل كونسيبت وعندك باغ اكزومبل شجره كي فا سينيفي نوع تاع الشجره عندها اون سينيفيكاسيون تقدر تحكم هذاك مي لو تيب دو لوغو هنايا يولي تيب ناتور عندنا اوسي دي لوغو اوسي افيكاس شيب تيب شيب عندنا لي لوغو يعيطوا لهم دي لوغو جيوميتريك دي لوغو جيوميتريك نعطيكم اكزومبل ديريكتومون باغ اكزومبل عندنا مطار تاع دبي ستيو فورم دارابيسك عندنا باغ اكزومبل ميكروسوفت داير اون فونتر ديريكتومون افيك 4 كولور سي 4 كاري alors c'est des formes géométriques alors c'est un type shape زيدونا اذا عندكم دي مارك sur le genre شاركونا بها فوالا نسيي نتفكر غير دي لوغو جيوميتريك الوغ دوكا حنايا في لي كاليتي دان بون لوغوتيب يعني هاد الاشياء هادي نسحقوها يعني اون طونك يعني با كو لو ديزاينر ميم quelqu'un qui par exemple qui travaille dans le marketing ou quelqu'un qui possède une entreprise qui veut créer son logo لازم يعرف هاد الاشياء تكون عنده نظره على هاد الاشياء تعاون بزاف mais un designer c'est très important pour lui هاد الكريتير voilà alors un très bon logotype il représente les valeurs essentielles de l'entreprise les valeurs essentielles de l'entreprise غادي نهضر نعاود نرجع لكم ياك c'est quoi les valeurs d'une entreprise عندنا 3 critères ياك اللي يساعدونا باش نكريو ان لوغوتيب بعد on va détailler ça dans le brief les valeurs d'une entreprise c'est les valeurs اللي تدافع عليها المؤسسه شنو هي القيمه اللي تدافع عليها هذه المؤسسه يعني لي زاتو les qualités par exemple si un produit هذا البرودوي هذا شنو هما لي كاليتي تاعه si un service شنو هما هاد لي فالور تاع لو سيرفيس لازم نحسوهم في اللوغو هذا يكونوا في لو كونسيبت ديال اللوغو يعني با يعني ماشي ان كليون يجي ديريكتومون يقدر يشوف هذا الاخر مي لازم يكونوا في اللوغوتيب باغ اكزومبل ابل حط تفاحه mais c'est une entreprise de produits électroniques voilà pas forcément que le client يشوف تفاحه يعرف باللي هذا c'est un ordinateur ولا c'est un iPod ولا c'est un iMac ولا voilà يعني pas forcément mais la valeur de l'entreprise داخل la valeur de l'entreprise واش عندنا les atouts les qualités les valeurs ajoutées يعني حتى شو هما الخاصيات هادو كيف نقولوا اونيك يعني شي الحاجه اللي غادي تبين باللي هذا البرودوي الي اونيك بارابور لي زوت برودوي شي الحاجه كي دون لا ديفيرونسياسيون هادي في هذا البرودوي اي بيان سور غادي من بعد نهضروا على لا ميسيون اي لا فيزيون دونتربريز يعني هذه المؤسسه علاش نشات علاش جات سي كوا سا ميسيون الرساله تاع هذه المؤسسه نقدر من الرساله تاع المؤسسه نقدر نلقى ان كونسيبت لهذا لو لوغو هذا فوالا عندي لا ميسيون عندي لا فيزيون اوسي لا فيزيون اللي هي الرؤيه يعني دوكا يجي عندك ان كليون يقول لك دير لي ان لوغوتيب فوالا جي باغ اكزومبل ان سيت اي كوميرس راني حبيت ندير ان سيت اي كوميرس ولا حبيت ندير جو في كريي باغ اكزومبل مؤسسه باغ اكزومبل مؤسسه ولا غادي يدير مؤسسه تاع تكستيل غادي يخيط البسه ولا كاش حاجه لازم تعرف دوكا سي ان سيت اي كوميرس دركا يجي عندك يقول لك انايا عندي سيت اي كوميرس يبيع اللبسه فوالا بصح هاد الكليون هذا في لا فيزيون تاعو في الرؤيه تاعو من على 5 سنين يقدر باغ اكزومبل يدخل لي الكترونيك يقدر يدخل لي زاكسيسوار يقدر يدخل لي فواتور في الاي كوميرس تاعو هنايا لازم تعرف الرؤيه تاع لو كليون لازم تعرف الرؤيه تاعو باش تقدر تكتب لي اللوغو تاعك باغ اكزومبل تقدر نتايا باغ اكزومبل يقول لك مؤسسه راني نبيع قميشه باغ اكزومبل لبسه عندي ان سيت اي كوميرس ولا اون بوتيك تاع لبسه بصح هو بلو تاغ في سا فيزيون هو سي نتايا تحصروا باغ اكزومبل جو سي با بكاش حاجه
في لو لوغو هذاك من بعد كي ابخي 2 ans ولا 3 ans ولا 5 ans يدير ان اي كوميرس، ولا هو في الديبي يبدا غير يبيع، مي من بعد غادي يدير هو لا برودكسيون، يعني هو يولي يخيط. من الاحسن الانسان يعرف لا فيزيون تاع لو كليون. اي لا فيزيون تاع لو كليون هي توجور دون اون انتربريز ولا ان برودوي، يعني باسكو حنا كي نخدموا ان لوغوتيب نخدموا مؤسسه، المؤسسه عندها رؤيه، عندها رؤيه، هذه الرؤيه عندها عندها اون فيزيون ا بيتي تيرم، يعني دركا كي غادي تفتح واش غادي دير، وعندها ابخي 5 ans واش غادي دير، وعندها اوسي ابخي 10 ans واش غادي دير، وابخي 20 ans واش غادي دير. تسمى ا بيتي تيرم، ا موين تيرم، اي ا لون تيرم. الانسان ماذا بيه يعرف هاد الصوالح، يبوزي هاد لي كيستيون في لو بريف كرياتيف اللي غادي نشوفوه من بعد. فوالا. الوغ كنا نشوفو في لي تيب دو لوغوتيب تاعنا. Après, شفنا les qualités d'un beau logotype. Alors, les valeurs, les valeurs essentielles de l'entreprise. لازم تاني كاين لا ليزيبيليتي تاع لو لوغوتيب. لا ليزيبيليتي مادام حنايا نخدموا افيك دي فورم، مادام لو لوغو تاعنا الي بيان مينيماليست، تري مينيميزي، تري ستيليزي، يعني نقصوا له من لي فورم، مادام نقصوا له، مادام يكون واضح اكثر، ومادام القراءات تاعه تكون اكثر. فوالا. مادام هنايا يساعدنا باش يكون باش نقدروا نحطوه في دوطخ سيبور. الوغ لازم يكون ليزيب، قلنا لازم يكون اونيك، نعاودوا نرجعوا لها. لو لوغو توجور في لو لوغوتيب، في لا كرياسيون دي لوغوتيب، ماشي يجي عندي ان كليون باغ اكزومبل كونسيرنو لي ديزاينر ولا مؤسسه. اذا راك انت هنايا كليون راك تتبع، اذا راك انت عندك مؤسسه ولا عندك ستارت اب ولا كناوي تكري ليماج دو مارك تاعك، ما لازمش تطيح وين تبدا تفتش بار انترنت ويعجبك اللوغو تخمم في هذا اللوغو كيفاش يكون. عجبني انا هذا اللوغو، جو فو ان لوغو داير كيما ابل باغ اكزومبل، نو. جو فو ان لوغو داير كيما ستاربكس باغ اكزومبل، نو. جو فو ان لوغو كيما هكذا، نو. الوغ هنا اللوغو ما لازمش يكون اي نون سوجي ا كونفيزيون افيك دوطخ لوغو. راه غير كيف يافي ان étudiant que je les ai encadrés. Il a créé son logo, il a trouvé un très bon nom de marque, mais qui دار les formes دار دويره تاع اريدو، دويره تاع اريدو. فوالا. قلت له le concept là il est déjà donc هنا يديك une projection directement, c'est un univers graphique d'une marque, c'est un brand. Même تبدل la couleur, تبدل je ne sais pas quoi, mais je vois les formes de اريدو هنايا. Alors الانسان لازم يخمم يكون non confusion et non sujet à confusion avec d'autres logos. ما لازمش يكون يشبه على notre logo. اللوغو تاعك تكريه لازم يكون تاعك نتايا، باسكو سي اون ايدونتيتي، هويه. انسان عنده كارطه، عنده الصوره تاعو، عنده الاسم تاعو، نكتو لقبو، عنده الصوره تاعو. اللوغو تاعك هو الهويه المرئيه تاع هذه المؤسسه. الوغ لازم يكون يونيك. على لو ترافاي ديال اللوغوتيب هو لو ترافاي الصعيب في لا كرياسيون غرافيك، وهو الغالي اوسي. حنا عندنا العكس في الجزائر. لي بري تاع لي لوغوتيب كيفاش راهم يخدموا فيهم الاسواق تاعهم اي تو. Le travail, le prix d'un logotype est très cher, très très cher. Voilà, parce que fait une recherche كبيرة. Alors, on a présenté une forte stylisation des éléments graphiques qui قلت لكم لازم نقصوا les formes تاعنا. Le logotype تاعنا لازم يكون très très simple. واش عندنا تاني؟ Exactement, كاين un point par exemple si انسان كمؤسسه يبغي يدير ان لوغوتيب ولا ان ديزاينر. لا ماجوريتي حنا عندنا دي ديزاينر هنايا اللي يخدموا في دي زاجونس دو بوبليسيتي ولا دي ديزاينر فريلانسر. الوغ باش الانسان ما يطيحش في يروح يخدم على لا فورم ديريكتومون على اللوغو، مي من بعد كي يجي في لا ديكلينيزون تاع لو لوغوتيب ما يخرجلوش. علاش؟ من الاحسن نسقسي انايا لو كليون تاعي سي كوا لي سيبور تاعك اللي غادي تحط فيهم لو لوغوتيب. شنو هما لي سيبور اللي غادي تحط فيهم هذا اللوغوتيب؟ اذا باغ اكزومبل يقول لك هو كاين بزاف مؤسسات اداريه باغ اكزومبل عاد تستعمل لي ميثود كلاسيك، يستعملوا البابي، يستعملوا ستيلويات في لي في دي بو كوم كادو دو فان داني، يستعملوا دي فلاش ديسك كوم كادو دو فان داني، دي كارتابل اي تو. فوالا. الوغ هنايا لازم تقسيه
تخمم انت اللوجو تيب تاعك اسكو يطلع لك هذا اللوجو تيب على ان ستيلو ولا يطلع لك على حتى هذاك باغ اكزومبل اون بافيت ولا على ان تابلي ولا على لو سيبور اللي يحتاجه. باغ اكزومبل ان ميدسان عنده دي سيبور يخدم بيهم، عنده اون اوردونونس، عنده لازم تسقسيه شنو هما لي سيبور تاعك لو برودوي تاعك هذا شنو هما وين راك حاب وين نقدروا نشوفوا اللوجو تاعك، تسقسيه دابور على الكليون، من بعد انت غادي دير لا ريشيرش تاعك. دونك انت اذا خدمت ان لوغوتيب دي فوا تخدم ان لوغوتيب كاين اللي يقول لك نو جو نو في با اون شارت غرافيك، كي تخدم اون شارت غرافيك غادي دير لا ريشيرش تاعك، من بعد غادي يوزالي ادابتي لو لوغو تاعك بارابور لا شارت غرافيك. انت هو اللي غادي دير توت اون ريشيرش على سيبور على لي سيبور كاع اللي يستعملهم، هنا شيء اخر. بصح كيكون ان كليون كي دوموند جوست ان لوغو افيك اون شارت مينيمال باغ اكزومبل، تسقسيه تسقسيه شنو هما لي سيبور اللي غادي يحط فيهم اللوغو باش تكون عندك نظره. اذا كان اللوغو تاعك لازم يبان جو سي با على ان تروك دو جو سي با لا فورم مينيمال تاع اللوغو تاعك باغ اكزومبل 5 ملم على 5 ملم. تما تخمم انت في البروجي تاعك كيفاش غادي تخدمه. فوالا الوغ تما بوفوار اتر ريبرودوي اون غران اي اون بيتي، يعني اللوغو هذا نحطه في ان بتي فورما ولا ان غران فورما ويكون فونكسيونيل اي يوتيليزابل في كاع لي كونتكست. يعني باغ اكزومبل انا اللوغو تاعي باغ اكزومبل درت اللوغو تاعي المؤسسه، وهذه المؤسسه تشارك في تظاهرات ولا في دي زيفينمون. دوك اللوغو تاعي باغ اكزومبل هذا اللوغو جو في سبونسوريزي باغ اكزومبل ندير سبونسور لجمعيه خيريه وشركات واحد اخرين داروا لو سبونسورينغ معايا. دوك اللوغو تاعي كي نحطو افيك لي زوتر لوغو لو كوبراندينغ تاعي، يعني سي جو في ان كوبراندينغ يعني دو مارك يتحطوا، سي جو في ان لوغو نحطو معاه اللوغو تاعي. اللوغو تاعي انا تاعي كيفاش لا فورس تاعو كيفاش يبان. فوالا علاش قلنا هنايا لازم يكون اتر فونكسيونيل يوتيليزابل دون ديفيرون كونتكست. فوالا هذا هو لو لوغو افيكاس. الوغ مع التفاعل ما غاديش نشوف التفاعلات. لوغو نايك تري بيان. لوغو نايك سي ان شيب سي اون فورم جيوميتريك. الوغ je vais ici qu'il attend que le nombre de vues augmente. J'ai proposé, j'aimerais bien. Le logo de Batman, oui, c'est un logo animalier. C'est la forme d'un khoffash stylisé. Bon, شوفوا يعني وهذا طرحت سؤال قالت لك c'est mon propre entreprise. Est-ce que je peux créer un logotype? Bon, si votre entreprise, ça dépendra, il y a des critères, il y a des critères pour faire, il y a des, vous maîtrisez, vous dessinez, si vous avez un هنايا si تمشي بهاد les étapes ومن بعد تقدري vous dessiner عندك un concept تعطيه un designer pour prototyper. mais من الأحسن تشوفي un designer vous lui briefez، يعني le brief اللي غادي نهضروا عليه كاين دي ديزاينر يعني اللي راهم عاد بادين اي تو مي سو سون دي بون ديزاينر عاد بادين حابين يديروا ان بورتفوليو ولا vous pouvez trouver chercher sur Facebook ولا partager ولا vous pouvez trouver une personne qui pourra t'aider pour la création de votre logotype pour commencer. تقدري ديري حفزات pour commencer. كاينه حاجه اللي جو بو انكوراجي لي جون ليها، واحد ما عندوش ان بيدجي ولا pour commencer بصح ديريكتومون une fois l'entreprise elle se lance il faut penser un design adéquat, un design d'un logotype. C'est toi qui vas faire pour nous. Inch'Allah. Exactement, identité unique, voilà. Alors, نكملوا واش كنا نقولوا، قلنا le contexte, la fonctionnalité utilisable، عندنا le pouvoir d'être produit. زيدوا الأسئلة من بعد غادي نجاوبكم على الأسئلة تاعكم. Grand ou petit. Voilà. عندنا les étapes. دركا لحقنا les étapes تاع الصح. هنايا يا جماعة تبعوا معايا bien. Les étapes de création d'un logotype. في les étapes de création d'un logotype عندنا حاجة هامة أساسية هي صح pour créer un bon logotype. هي اللي تحدد لك اللوغو تاعك. Pas un grand designer ou quelqu'un qui dessine bien ou quelqu'un qui maîtrise très très bien l'illustrator ou quelqu'un qui... Non, ce n'est pas ça qui va définir un logotype, un très bon logotype.
un logo اللي يبيع par exemple, un logo efficace. Non. حاجه اللي définit un logo c'est le brief créatif. Un brief créatif. يعني si c'est le brief créatif يكون bien soigné, le designer qui va travailler, qui va faire le logotype, غادي يكون piloté. على باله ماش غادي يهرب لك على لي سوجي، على باله اكزاكتومون وين غادي يروح، وغادي يخرج لك ان لوغو افيكاس. تبع معايا بيان، غادي نهضروا دركا على لو بريف كرياتيف، ومن بعد غادي نهضروا على لي زوتر ايتاب دو كرياتيف، كيفاش غادي نخدموا ان لوغو تيب. الوغ ليلابوراسيون دان بريف كرياتيف، تبعوا معايا بيان. دقيقه غادي نقلع لا فينتر هنايا. الوغ في لي زيتاب دو كرياسيون قلنا لا بروميير اكزاكتومون، انا غادي نهضروا على لو بريف كرياتيف. فوالا دركا عندنا باسكو كاين زوج، كاين بريف كليون وكاين ان بريف كرياتيف. لو بريف كرياتيف اللي غادي يساهم فيه بزاف لو ديزاينر ولا لاجونس كرياتيف، سي اون اجونس دو كومونيكاسيون هي اللي غادي تساهم فيه. وسي ان ديزاينر فريلانسر هو لازم، ماشي لازم يكون ان طري بون ديسيناتور. ان ديزاينر ماشي شرط يعني يكون سي با يديسيني كيما ميكелانج، مي لا باز دان ديزاين لازم يكون بالكريون والورقه، ماشي افيك لورديناتور. لورديناتور سي لو ديرني دو ديرني، يعني ليلابوراسيون غادي نقصروا عليها في لي زيتاب دو كرياسيون، غادي نهضروا عليها. دونك غادي نهضروا على البريف كرياتيف. ولا البريف كرياتيف غادي نعطيكم غير ان بوين. كاين بعض المؤسسات كيما جو سي با ايغا ديزاين ولا ام ام سي دي بي بي ولا يا دي زاجونس كبار او موند. عندنا دي زاجونس دو كرياسيون معروفين في العالم، عندهم ان بريف كرياتيف فورمال ولا كيفاش يقولوا ليسونسيال، ان بريف كرياتيف خاص بهذه المؤسسه تاعهم. ان بريف كرياتيف اون بيس كونفيدونسيال، يعني فريمون وثيقه، كيف يقولها بالعربيه كونفيدونسيال. ليسونسيال يعني سريه، وثيقه يعني هي فيها هي لو سكري، لو سكري تاع لا كرياسيون. لو سكري يعني لو سكري تاع لا كرياسيون هو لو بريف كرياتيف، الطريقه تاع العمل تاع لو بريف كرياتيف، الاسئله اللي غادي تبوزيها للكليون. الجولدن راسيون حاجه واحده اخرى هذيك في لو ترافاي، في الديرني ترافاي دو تراماج ديال لو بوتي. الوغ واش قلنا؟ قلنا كاين مؤسسات دي زاجونس ولا دي ديزاينر عندهم ان بريف، عندهم ان بريف سبيسيفيك يخدموا به، اسئله، يعرف كيفاش يسقسي الكليون، يعرف كيفاش يهضر معاه، يعرف كيفاش يفهم لو برودوي، يعرف كيفاش يفهم لا سيبل. الشخصيه هضرنا عليها وي. الوغ في البريف كرياتيف عندنا حاجه الاولى لازم نعرفوا السياق، لو كونتكست، لا ديفينيسيون تاع هذه المؤسسه. دونك هنايا لو ديزاينر لازم يدخل في لابو تاع المؤسسه، يولي فرد منهم، شغل يدخل له في عقليته، دي فوا تدخل له في حياته، تدخل تنبش في التاريخ تاعو. دركا هنايا ان ديزاينر لازم يعرف لو كونتكست دونتربريز، تعريف بالمؤسسه ولو كونتكست تاعها، السياق تاعها. عندنا بليزيور سيت اي كوميرس، بصح شاك سيت اي كوميرس سي ديفيرونسي على لوطر. لازم نعرف، لازم نعرف لا ديفينيسيون تاع هذه المؤسسه، السياق تاعها اون ديتاي، اون ديتاي. اذا عندها تاريخ لازم نعرف التاريخ تاعها. كاين غير حاجه اللي نسيتها دوك نزيدوها ابخي لا سيب، افون لا سيب عندنا لي كونكورون. فوالا باش ما نساهمش كونكورون. فوالا الوغ عندنا تعريف بالمؤسسه اي لو كونتكست تاعها، السياق تاع هاد المؤسسه كيفاش جات، وين راهي اي تو. فوالا من بعد عندنا s'il y a إشكالية، s'il y a un problème, s'il y a une problématique, s'il y a une problématique par rapport à l'entreprise. Si l'entreprise a déjà un logo, déjà, par exemple, c'est déjà une marque, il y a quelques problématiques. Le logo TI, par exemple, il dit que le logo TI, il y a un logo, certes, mais il n'est pas lisible. Le logo, il n'est pas unique. أنا كي نديكليني ما يخرجليش، راه يضيع لي بزاف الالوان باغ اكزومبل، فيه الوان بزاف. لا فورم تاعو ماش تساعدني كي نحطها في تيشيرت.
اللوغو تاعي يتشبه لان اوتر لوغو، يشبهوا لي بزاف ان اوتر لوغو. فوالا هنايا دوكا راه عطيت لك اشكاليات، عطيت لك مشكل غادي تبدا منه. فوالا الوغ اللوغو تاعي دركا جو سي با دركا عنده كيلكو بروبليماتيك. تنطلق دركا من هاد لي بروبليماتيك. واش غادي دير؟ وي رانا نهضروا على البريف كرياتيف اكزاكتومون بيير لوبيلان. رانا نهضروا على البريف كرياتيف. البريف كرياتيف هو لا باز دان بون لوغوتيب. واش يقول لك؟ يقول لك on ne peut pas faire une très bonne créa sans un très bon brief. البريف هو اللي يصنع لا كرياسيون جماعه. تجيب ان ديزاينر سامبل تري سامبل عنده يعني يكون نورمال، عنده لي نورم عادي، وتعطي له ان بريف كرياتيف ديتاي بيان ديتاي، يخرج لك العجب. هذه نصيحه يا جماعه، نصيحه نعطيها لكم ان طونك ديزاينر. لا باز دو ترافاي سي لو بريف كرياتيف. ماشي يعطيني كليون يقول لي فا نبدا ديريكتومون لجوجل تاك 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 جو بري لي فورم لي توندونس، نبدا نتبع قال هذا راه الا مود لي ستيل، قال ستاربكس قال جو سي با واش راه دوكا لي ستارت اب فيسبوك دا جو في كوم سا. نو نو سني با سا، سني با دي تو سا. قال ستيل جو سي با كوا راه اون توندونس تيبوغرافيك اون توندونس جو في اون تيبوغرافي. قال ستيل انيسيال il est en tendance je le fais en initial. Non. قال لي فورم جيومتريك جو في اون فورم جيومتريك، ولا يروح فير لا فورس تاعو هو اون طونك سي ميتريز الخط العربي وبدا ديريكتومون الخط العربي، ولا سي ميتريز جو سي با كوا. نو، يروح يدير ان بريف كرياتيف. فو كيل ديفيني البريف كرياتيف. من بعد رانا رايحين لا سويت. المؤسسه يفهمها بيان التاريخ تاعها، لا ميسيون تاعها، الرساله تاع هذه المؤسسه اللي عاودنا هضرنا عليها قبيله. لازم نعرف سي كوا الرساله. نعطيكم اكزومبل تاع الرساله باش تفهموها بيان. وسيرتو لي زونتربرونور اللي راهم معنا كاين بزاف دي ستوديون ولا دي بورتور دو بروجي اللي عندهم دي بروجي حابين يديروا دي بروجي ما عندناش غير دي ديزاينر. لا ميسيون نعطيكم اكزومبل. لا ميسيون الرساله تاع المؤسسه باغ اكزومبل فيسبوك الرساله تاعها شهيه. الرساله تاعها شهيه هي يجمع الناس كاع، يربط كاع الناس على العالم في ايكران واحد. يقد جوجل سي كوا لا ميسيون تاع جوجل؟ قال لهم انايا نسهل المعلومه في الانترنت، نسهلها ونصنفها ونعطي لها اون كاليتي. يعني انسان كي يحوس على معلومه باغ انترنت يكتبها في جوجل تجيه لا ميور، المعلومه المخيره هي الاولى، ومن بعد ينقص عليها تجي هي الزوجه والثالثه والرابعه. باغ اكزومبل امازون قال لك l'expérience utilisateur. Il a basé على l'expérience utilisateur. نطلعها انايا اذا شفت له اللوغو دامازون. اللوغو دامازون واش فيه؟ فيه امازون وفيه فلاش دو ا زد. دو ا زد تقدروا تطلعوا عندكم امازون. عندنا امازون دو ا زد وعندنا اون فلاش. واش يقول لك انا في الموقع تاعي ولا في المارك تاعي غادي تلقى كاع لي برودوي من الف حتى الياء، من ا زد. فوالا هنا il est en train de définir la valeur تاعو، القيمه تاعو. انا عندي كاع لي برودوي في هذا السيت انترنت. الحاجه الزوجه اللي تبين لنا لا ميسيون تاعو سي كوا. باسكو هو لو كان تشوفوا ستيف بيزوس لي سيتاسيون تاعو كاع، لي سيتاسيون اكزاكتومون دو ا زد، لي سيتاسيون تاعو كاع واش يهضر على ليكسبيريونس يوتيليزاتور. يعني بالعربيه كيف يقولوا لها l'expérience. Bon, l'essentiel, l'expérience utilisateur, هي qui étudie le comportement du consommateur. يعني le comportement du consommateur يعني الانسان كيف يسهل له الموقع ويسهل له لا ليفريزون. يعني من الديبي ملي يدخل لو سيت انترنت حتى تجيه السلعه تاعو، التسهيلات هذو ليكسبيريونس يوتيليزاتور. انا ليكسبيريونس يوتيليزاتور في الواجهه وليكسبيريونس داشا، ليكسبيريونس دو كونسوماتور. واش دايرين هذيك لا فلاش هذيك؟ واش دير ان سمايلي ابتسامه. واش يقول؟ et avec la satisfaction de nos clients. Yani, nous avons les produits de A à Z avec la satisfaction de nos clients. Yani, le client, il sera satisfait. Regardez, il fait un logo simple. Amazon, une flèche. Il y a toutes les missions et les valeurs de l'entreprise. Là, voilà. نشوفوا la valeur de l'entreprise في un seul logo. دوكا هذا اللي كري هذا اللوغو تري جيني، تري جيني. فوالا
الوغ واش قلنا انا عرفت لكم لا ميسيون اللي هي كل واحد عندنا باريس، كل واحد فينا عنده رساله في الحياه. ماذا بينا المؤسسات لازم يعرف الرساله تاعو علاش ينجح ان برودوي. باغ اكزومبل علاش ينجح ان برودوي كيكونوا فيه دي فالور وخبره المستهلك. يعطيك الصحه، ميرسي بوكو ماسي نساء عمار، بارك الله فيك. خبره المستخدم، بارك الله فيك اسماعيل سكلاوي. يفا يروحوا لي الكلمات باللغه العربيه. الوغ خبره المستخدم، قال لهم حنايا ستيف بيزوس واش قال لهم في واحد لا سيتاسيون، قال لهم حنا ما يهمناش واحد يغلي علينا السومه، يرخص لو بري. حنا واش يهمنا كو نمدوا لا ميور اكسبيريونس يوتيليزاتور، رضا الزبون. مي بارابور رضا الزبون بارابور لا كاليتي دو برودوي، بيان سور بارابور لا كاليتي دو ليكسبيريونس، لا كاليتي دو لوجيستيك. دوكا ديجا هو راه يخمم باش يولي يبعث بار درون، الى باتي لو ريكورد لحقت ليفريزون 20 مينوت في امازون. شوف وين راه يبازي على لا ساتيسفاكسيون دو كليون بارابور ليكسبيريونس يوتيليزاتور. فوالا. السلام ورحمه الله امال، مرحبا بك. الوغ جماعه تري امبورطون سا، يعني الكليون كي تبدا تعرف في السياق تاع المؤسسه لازم تعرف لا فيزيون، لا ميسيون اي لي فالور. هادو لازم تجبدهم. اي نو زامي اونتربرونور كي سون لا بورتور دو بروجي لازم يكونوا عندهم دي فالور. ديجا كي نديروا ان بي ام سي بيزنس موديل كانفا، ديجا كيجي كان كليون داير ان بي ام سي بيزنس موديل كانفا، داير ان بيزنس، هذا بيزنس موديل يتشبه البيزنس بلان. لي ديزاينر نسيين نوري لخوتي هاد لي بوين سون امبورطون اللي حنايا اون طونك ديزاينر ما نحطوا لهمش البال. مي لازم ان ديزاينر اون طونك moi je suis un designer entrepreneur, voilà, je gère une entreprise, je gère des projets. alors نعرف هاد الحوايج. Le business model Canva fait des value proposition. Les valeurs, les valeurs تاع l'entreprise. Mais دابا كي تهضر للكليون نقول له عطيني لي فالور تاعك، شنو هما لي فالور تاعك؟ شنو هي الحاجه اللي خلاتك انت الناس تجي تشري عليك؟ شنو هي الحاجه اللي تعطي البرودوي تاعك خير من لي زوت برودوي اللي ما كاينينش في لي زوت برودوي؟ ماذا بيك تجبد هذا المصداقيه وتوافق الوصف مع المنتوج. الله يحفظك، يعطيك الصحه. الجوده واختيار المستهلك، الرؤيه والقيمه. يعطيك الصحه. انا نقولوا لا فيزيون اي لا فالور امان، تري امبورطون سا. الوغ قلنا لي فالور، لا فيزيون. ما ديرلاش لوغو عنده اون دات دو بريومسيون يموت على عامين. السيد يبغي يدير دوتر برودوي، يبغي يدير دوتر فيليال، ابل دركا تقدر دير لك اون فواتور تحط فيها تفاحه من قدام نورمال. تقدر تكري لك واش تحب. درت لك ابل واتش، درت لك ايبود، درت لك اب ستور، صاي دير اي كوميرس، دير واش تحب. لو لوغو راه قاعد باسكو عنده قيمه كبيره، يمشي مع لا فيزيون دو لونتربريز، يروح معاها 20 قرن تروح معاها، يروح معاها لو لوغو. الوغ ماذا بيك تهضر مع لو كليون، تفهم لا فيزيون تاعو ا بتي تيرم، موين تيرم اي لون تيرم. هذه هي تنجحك انت اون طونك ديزاينر، باسكو لي كليون واش غادي يخسروا معاك، لي كليون غادي ينجح معاك. سي سا لا فالور تاني ان ديزاينر، سي سي لو كليون، النجاح تاع لو كليون. انت اون طونك ديزاينر لونتربريز هذه لو كانت تنجح صاي، اللي دار لوغو دابل سي بون صاي، في دي لوغو ا 300,000 دولار، ا 1 مليون دو دولار، ا 800,000 دولار، سي بون صاي سي صاي دار لوغو واحد توب، سي بون سي بون. الوغ الانسان يخدم على لوغو تنجح الشركه هذه، تنجح هذه المؤسسه، هو سي بون صاي يدير ان نون، سي بون يولي ديسيني شرطه بقيمتها بحقها. بصح هذيك الشرطه ماهيش غادي تجي بالسهل، فيها توت اون ريشيرش اللي نهضروا عليها دركا. فوالا. الوغ قلنا في الكونتكست il faut mettre les visions, la vision. تقدروا تدخلوا sur internet pour définir ça. les valeurs اللي قلنا نقدروا نلقوهم في لي فاليو بروبوزيشن تاع لو بي ام سي. يعني كان يكون واحد عنده ستارت اب ولا مؤسسه ولا داير بيزنس بلان، عنده لي فالور، يقول لك لي فالور اجوتي تاع لونتربريز تاعو. دي لي فالور اجوتي عندنا، يعني كاع لو بيزنس موديل تاعو غادي تحتاجو، يعني باسكو غادي نجيو لا سيبل، لوبجيكتيف لونتربريز غادي نجيو لا سيبل، اون فا ديكورتيكي لا سيبل. الوغ قلنا لي فاليو بروبوزيشن، ومن بعد نروحوا لوبجيكتيف. يعني هضرنا على البروبليماتيك، الاشكال تاع المؤسسه، الاشكاليه تاعها، لي بروبليماتيك تاعها. باسكو دي فوا يكونوا عندها دي بروبليم مؤسسه جديده، سا ديبوندرا
يعني المؤسسات كيفاش واجهوكم مشاكل، يعطيك لي بروبليماتيك تاع لو مارشي باغ اكزومبل، يقول لك لي برودوي هادو ما راهمش يمشوا، هو راه بيدير كيفهم عنده دي فالور، بصح يحكي لك على الاشكاليات تاع لي زونتربريز باغ اكزومبل، يعطي لك لي بروبليماتيك. من هاد لي بروبليماتيك نجاح زبون يعني جلب مئات الزبائن. وي يعطيك الصحه. Les valeurs, les objectifs, l'histoire, l'émotion qu'elle veut générer. Oui, on est le caractère de la marque. Le caractère, la personnalité de la marque. Maintenant, on va ندخلوا في l'émotion. في les temps. Maintenant, on va les temps, on va نهضروا عليهم. Qu'elle veut générer chez le client et la qualité qui la distingue des autres entreprises. يعطيك الصحة كامل لغوب. بارك الله فيك. راك جسدت لنا كلش في جملة واحدة. القيم التسويقية، لي فالور. تري بيان. هكذا يا جماعه عاونونا باللغه العربيه باش الناس كي نقعد نهضر يبرونشيو معايا فوالا. الوغ قلنا لي بروبليماتيك، لا بروبليماتيك هي صح جماعه. ان ديزاينر مصمم شنو هو؟ مصمم شنو هو؟ نعرفوا ان مصمم ديزاينر، نهضروا على ان ديزاينر. شنو هو التعريف تاعو؟ ان ديزاينر هو كيلكان كي تروف دي سوليسيون ياك ديماج، يعني يلقى حلول مرئيه اي فيزوال pour résoudre des problématiques marketing ou des problématiques de communication. Parce que le designer يقدر يخدم البرودوي اللي ينباع كيما يقدر يهضر organisation de la santé, une association, un truc d'écologie, مؤسسة institution par exemple, وزارة, ولاية, بلدية, مديرية, voilà. Alors le designer شنو le rôle تاعو؟ il trouve دي سوليسيون. ديجا كي تكريا لوغو ديجا هنا راك حليت مشكل لهاد المؤسسه ما عندهاش اون ايماج ابسونت، وكريت لها صوره، كريت لها هويه، خلقت لها هويه، روح خرجت انت خلقتها. ديزاينر هذا هو ديزاينر يتفاي يكري. ماناش نهضروا على الحرام، ربي هو اللي خلقنا، مي حنا نكري. ربي ديجا كي خلقنا صممنا، هذا هو التصميم. تصميم يعني تكري دي تروك اوتيل. ربي كي خلقنا باغ اكزومبل دارنا مصارين، دارنا بزاف اعضاء، دارنا مي حتى حاجه ما توشي الاخرى، يعني الدم يسيل في جهه، الاخرى تسيل في جهه، الاخرى تمشي في جهه. هذا هو التصميم، يعني ان تروك فونكسيونيل. لو لوغو هذا كي غادي تكري، هذا غادي تكري tu vas résoudre un problème. Alors التعريف تاع المصمم هو quelqu'un qui crée qui trouve, qui résoudre يعني يلقى حلول des problématiques de communication et marketing. Voilà. Alors, l'objectif de هذه les problématiques كي يكونوا عندنا كاع لي بروبليماتيك سي بون. درك عندنا لي زوبجيكتيف. لي زوبجيكتيف شنو هما؟ لي زوبجيكتيف هما الحلول اللي كاينين في لا بروبليماتيك. يعني غادي تلقى الحل هنايا باغ اكزومبل ديال كرياسيون دان فيزوال اوريجينال. قال باغ اكزومبل لي مارك تاعنا يديروا دي براند عندها حتى ما عندهاش امباكت. فوالا هنايا ان فيزوال اوريجينال pour communiquer je ne sais pas quoi. Voilà, un visuel typiquement. Par exemple, si je veux créer une marque algérienne, l'objectif تاعي لا مارك تاعي لازم تكون typiquement algérienne. انا نبدا نفتش درك الاصاله تاعي، لوثنتيسيتي تاعي في اللوغو هذا. وين غادي نلقاها؟ وين غادي نلقاها؟ في حيوان كاين غير في الجزائر، بالك غادي نلقاها في سيمبول بربر كاين غير في الجزائر، بالك غادي نلقاها فاهم توت اون ريشيرش، تلقاها في اسم، بالك نلقاها في عفسه في ليستواغ. علاش؟ لو بريف غادي هو اللي يسهل لنا بزاف ايجاد حلول مرئيه لهويه مؤسسه اقتصاديه. اكزاكتومون، مؤسسه اقتصاديه او اجتماعيه او مؤسسه يعني دوله دوليه ولا سي انستيتيون، كلش حلول مرئيه ماشي غير الاقتصاد، ميم بور لا كومونيكاسيون. فوالا يجي تخلص العمل الذي يقوم به العميل بصوره كامله لكل ما يقوم به عن طريق نو. هي تقدر تلخص العمل هنايا، يعني يقدر يكون لوغو ابستري. ممكن نهضروا على التفاحه. التفاحه ما تبينلكش باللي السيد يبيع دي زورديناتور، ولا يبيع ولا عنده اب ستور، ولا يبيع دي ايفون، دي سمارت فون. نو، هنا نقدروا هنايا في الاخر الانسان لازم يحط باله. لا مارك سي تخص المؤسسه، سي لو نوايو، لو لوغو، لو ميساج سي السيد هو المؤسسه. هذه المؤسسه هذه لازم لا ميسيون تاعها كاع واش عندها تحطو في اللوغو هذا. با فورسيمون كو هذاك اللي يشوف يعرف بلي هذه المؤسسه تبيع لي برودوي الكترونيك ولا تبيع جو سي با كوا. فوالا
الوغ تلخص العمليه ديالهم بصوره كامله الشخصيه العامه تلعب دور ايضا. بيان سور لا بيرسوناليتي تاع كلش نعاود نرجعوا لو كليون. علاش قلنا لا ميسيون تعاود ترجع حتى لو كليون لوي مان. تقدر باسكو مؤسسه ان انتربرونور كيكري اون اونتربريز هي حياته، هو كلش عايش معاها دخل فيها، دوكا عندها علاقه مع شخصيته مع عقليته. ديجا انسان دي فوا مؤسس دوكا راهم ينجحوا لي ستارت اب بيتو بوغ ريزودر دي بروبليم، ميم هما يلقوا حلول المشاكل. الوغ يقدر هذاك الانسان هو في حياته كاع عاش كاع حياه فيها مشاكل، ومن بعد يلقى حل هذاك المشكل، وهذاك المشكل يولي مؤسسه راه عنده علاقه كاع مع حياته. فوالا اللوغو يماشي هويه المجتمع. من بعد فهمها لنا بغداد عكاشه. Le logo doit symboliser les offres qu'offre l'entreprise pour le client. تقدر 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 وما تقدرش نورمال، مي le caractère de la personnalité, je base sur ça, la mission de l'entreprise. الوغ ستاربكس راكم شفتوا فيها اون سيرين وهي تبيع لي كافي لي غاتو، بدات بلي كافي ومن بعد شوفوا لا ميسيون تاع من بعد كملت. فوالا انا دي فون نبيع دي كابوتشينو دي تروك فوالا، وهي سي اون سيرين. فوالا اسكو نشوفوا الحليب هنايا، اسكو نشوفوا كابوتشينو هنايا، اسكو نشوفوا الشوكولا هنايا، اسكو نشوفوا جو سي با واحد ياكل ولا ما كانش. اون فوا با سا باغ اكزومبل. السلام ورحمه الله منيا، مرحبا بك. الو لي زوبجيكتيف واش قلنا هنايا باغ اكزومبل برودوي تاك ان برودوي الجيريان، البرودوي لازم يكون تيبيكمون الجيريان، لازم يتوشي لا سيبل، يتوشي لا سيبل كوتي ايموسيونيل. من بعد غادي نهضروا على لا سيبل تاعنا، يكون بريزون اتيرون يعني امبوزون. لو لوغو يجبد، عنده اون ماس. السلام سيدو، مرحبا بك. الوغ هنا لي زوبجيكتيف، انا جبت دي زوبجيكتيف من ان بريف قديم وراني نحط لكم فيه. فوالا كي اتير باغ اكزومبل عنده اون سيغتان فيزيو كي دون ان باغ اكزومبل ان كاريزم، نشوف ان كاريزم باغ اكزومبل الكاريزما تاع لا مارك في اللوغو، نحس بالهيبه. باغ اكزومبل سي ان تروك دو سيريو، باغ اكزومبل ان طون سيريو، عندي اون كلينيك ماشي ندير لها واحد يضحك ولا واحد فرحان ولا تما. هنايا غادي نجسد لو كاركتير تاع المؤسسه في اللوغو تاعي. Par exemple, نعطيكم في امثله كاريزماتيك، charisme qui donne une certaine grandeur, par exemple, عظمه للشيء هذاك، qui inspire la confiance. اللي غادي نهضروا عليها من بعد في الكاركتير. promouvoir et faire connaître, voilà, visuel qui montre le savoir. C'est pas c'est un logo de truc d'éducation ولا لازم نشوف لو سافوار فيه، كيفاش غادي نمثل، كيفاش انا غادي نمد لا فيزيون دو سافوار في اللوغو. نقدر في اللون، الجانب تاع اللون في لا كولور نقدر نهضروا من بعد. دوماج جو نبو با بريزونتي الاخر، مي يا دي موديل من بعد غادي نعطيكم هكذا مره الكرام، نعطيكم دي سونتربريز، لي كاركتير دونتربريز، لي بيرسون دونتربريز بارابور لا كولور. هل وقت تصميم الزبون من يحددها ام المصمم؟ هنايا دركا الزبون يقدر هو يحدد لك الوقت، يقدر هو يحدد لك الوقت، بصح سا ديبوندرا. دوكا نتايا لو بري لا تاريفيكاسيون هنا تخدم البرايسينغ تاعك على حسب الوقت. تقدر تخدم اللوغو مي تقدر سيمانه ما دير له والو. اذا كان لو كليون هادو عنده فيزيون عنده الاخر سا ديبوندرا. اي جوستومون يبي لك نقرا فيها في ان ليفر، كاين دي لوغو تيب اللي قعدوا عام باش يخدم اللوغو تيب، قعد فيه عام هو يخدم. الشهر الاول ما نو زاوج. تقدر ان تري بون ديزاينر كاع اونتربريز اجونس فيها 10 تاع لي ديزاينر يخدموا مع بعض ويقعدوا 6 موا بور ان لوغو، باش دير ان لوغو باغ اكزومبل بور ان ايفينمون باغ اكزومبل لي جوز اولمبيك ولا عام يخدموا عامين بور فار لو ديزاين. تقدر انت الكليون يبريفي لك تالمو عنده اون فيزيون، يفهم لك بيان، يعطيك لي فالور، يسهل عليك الطريق تخرج من عنده. عندك دي زيدي ديريكتومون ديسيني. صرات لي انايا اون ايدي ديريكتومون نمدلو وحده، لو كليون تاعي نمدلو ان كونسيبت واحد، نقول له هاك وغادي يعجبك وغادي تكون سور بان اون ايدي تجيك جينيال ديريكتومون. سي بارابور الاخر تقدر ديرو في نهار تبروتوتيبيه في نهار الزوج 3 ايام سيمانه، تقدر
15 jours par exemple. En tant que designer, avec une moyenne d'une semaine, de 15 jours, 10 à 15 jours. 10 à 15 jours pour travailler pour faire mes recherches, pour faire mon brief, détailler le brief, نخدموا مع le client, بعد ندير la recherche تاعي اللي غادي نهضروا عليها من بعد. نعطيكم quelques étapes. Alors, واش عندنا؟ قلنا les objectifs, عطيتكم quelques objectifs. ما يكفيش على بالك باش نهضروا les étapes de création pour faire le logotype. Une séance واحده ما تكفيناش pour le faire. انا طولنا نورمالمون لو لايف فيه 40 minutes, انا 1 heure غادي نزيدوا شويه juste pour passer notre concept باش الناس تخرج au moins بفايده اليوم متكامله نكملوا البريف كرياتيف تاعنا. ريكومبونس دركا نقدروا لازم يعطينا لو بوزيسيونمون تاعو لو كليون, يعني جماعه اللي قاريه ماركتينغ لو بنش ماركينغ تاعهم لو بوزيسيونمون يعطينا لي كونكورون. لازم تعرف لي كونكورون تاع لو كليون. Tu vas définir par exemple نحكموا une marque algérienne par exemple, يجيك واحد باغي يدير في تي سي, هاد لي تاكسيور كيما ياسير تو تمتم. يجيك واحد ان كليون جديد يقول لك جو فو فير اون ابليكاسيون كذا, اي بان تدخل ديكورتيكي, تلقى تجبد ياسير, تعرف لي فالور تاعها, لي زاتو تاعها, لي لا فيبلس تاعها, تدخل تمتم اوسي, تروح الكريم, تروح الامير. tu vas les définir كاع, تجبد لهم يعني les avantages de chacun, les faiblesses de chacun, وين راه الضعف تاعهم في لو فيزوال, في لو لوغوتيب, هاد اللوغو واش كاين فيه, لا ماركه واش فيه, حتى لي فالور, وانت غادي تبني عليه. لازم تعرف لي كونكورون تاعك. سي ان برودوي بواسون غادي دير ان لوغوتيب بور اون بواسون, لازم تشوف تغدا لو سوبرات, تجبد تعرف لي بواسون يعطي لك لي كونكورون تاعو سور تيران, وميم تروح انت للسوبرات تجبد كاع لي باكاجينغ اللي كاينين يشبهوا. باغ اكزومبل ان شيبس, tu veux travailler sur des chips par exemple, ça m'est arrivé, انا j'ai travaillé sur des chips, رحت للسوبرات, يعني دخلت الاونو, جبدت كاع, شريت كاع لي شيبس اللي كاينين تما, كاع لي تيب دو شيبس حطيتهم قدامي. فوالا. الوغ لي كونكورون, il faut étudier bien les concurrents. واش قلنا؟ لو بريف كرياتيف جماعه اكدوا معايا, il faut noter. عندنا brief, عندنا le contexte, ça y est, la définition du projet et le contexte. Le contexte, c'est la vision, les valeurs et la mission. عندنا la problématique, إشكاليات كاع. عندنا l'objectif اللي هو les solutions اللي غادي يكونوا في les problématiques. ومن بعد نروحوا les concurrents, il faut définir كاع les concurrents على حسب المؤسسه, يمكن شركه عملاقه او شركه مصغره, يحدد الوقت والسعر والهويه. وي اش دي جي جرافيست. هذيك في البرايسينغ نقدروا نديروا موضوع ان شاء الله بلو على البرايسينغ. بون باش ما نطولش على الناس, لو برايسينغ سي ان سوجي سيرتو في الجزائر. سيرتو في الجزائر مشكله تاع ان ديزاينر في لو بري يلقى مشكله مسكين, وحتى يطيح على راسو بزاف شحال من خطره باش يتعلم. هذه نهضروا عليها بلو تار, يبان لك من بعد نعطي لك الاخر. لو بري سي اوتر شوز, كاع عنده معايير يتبنى عليهم. Alors surtout pour un designer algérien et pour une agence aussi, parce qu'un designer et une agence ماشي كيف. Alors les concurrents, بعد عندنا لا سيبل. جماعه هنايا لحقنا المربط الفارس. لو لوغو هنايا لا سيبل يعني الجمهور, لو بوبليك سيبلي, لمن غادي نبيع. لو كليون هذا يعطي لك لا سيبل, يفا تو ديفينير لا سيبل, ولا انت تروح ديفينيها. هو يديفيني لك بيان لا سيبل تاعو, تسقسيه بور ديفيني لا سيبل تاعك. لا سيبل تاعك عندك لا ديموغرافي, تعرف لا سيتوياسيون جيوغرافيك, اسكو في الجزائر, اسكو في وراني, في وهران, في الجي, في الشرق, في تمر راست, جو سي بون. لو كليون هذا باغ اكزومبل عنده اون بوتيك يبيع الارتيزانا في تيزي وزو باغ اكزومبل. اسكو لما يبيع ليترونجي اوسي, هنا il faut bien définir la cible. نعاود نرجع لكم جماعه غير لي سيبور. كنا نهضروا لي سيبور, نسيت غير ان بوان امبورطون باش نهضر عليه. قلنا نسقسوا لو كليون واش لو سيبور يحط فيه لو لوغو تاعو. دركا عندنا دي مارك يلباز بوكو, دركا هي دي شارت ديجيتال باش نهضروا عليها. هذا ثاني موضوع, لي شارت ديجيتال. ما سقسيتوش نتوما علاش بي ام دبليو عاودت اللوغو تاعها, فولكس فاغن عاودت اللوغو تاعها, كيا عاودت اللوغو تاعها,
لي مارك بزاف عاودوا اللوغو تاعهم كيما فيسبوك وجوجل عندها اللي عاودت اللوغو تاعها سي بور لو ديجيتال باسكو لو ديزاينر في الديبي كان يخدم على لو سيبور بابي ميم تجيب ان تري بون ديزاينر يخمم في البابي اللوغو هذا كيفاش باين في البابي اون تيت دركا كي بدل كاع لا دون ياك ومدت دركا نوفو ميتي يعني لا شار دركا ولات اون شار ديجيتال انا قبلت لا شار دو بي ام دبليو في قدر هكذا ديجيتال قدر هكا اليف قدر هكذا غير ديجيتال سبيسيالمون غير فيسبوك لينكد ان لي نيوزليتر لي ميل لي سيناتور فوالا جماعه لي بوين هادو il faut parler avec les clients il faut parler avec le client s'il veut une charte graphique لازم تفهموا يعرف هاد لي بوين فوالا نعاود نولوا لا سيبل تاعنا قلنا il faut définir la cible ياك لو كاركتير تاعها انا كانت عندي اون كليونت دارت عندها اون انستيتيو دو بوتي alors قالت لي ما cible c'est les femmes algériennes aisées تخدم مع الناس اللي بخير عليهم بزاف اغنياء فوالا قلت لي نخدم مع لي ريش لي فام ايزي فوالا دوكا هنايا دوكا المدخول تاع الاخر الدخل الفردي موان ديجا تكون مؤسسه دايره بيزنس بلان دايره بيزنس موديل ودايره ايتود دو مارشي غادي تسهل عليك بزاف الخدمه مؤسسه اذا دارت ايتود دو مارشي تسهل عليك الخدمه بزاف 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 تشوف غادي تشوف كلش عندها ديجا راه مدارسه المارشي تاعها تخبرك فوالا انا جو سيبل فوالا ترونش موين فوالا الوغ قلنا لا ديموغرافي لا ترونش داج ثاني دوكا سي ان برودوي نبيعو لواحد 60 عام نبيعو واحد جون يا دي برودوي باغ اكزومبل جوست بور لي جون بواسون انرجيتيك بور لي جون ماشي كيتش يكون واحد كبير فيو عنده 60 عام الوغ بور لي جون تمد لاج هنا ديجا عندك اون ديال الطون غرافيك ديجا هنا صاي بواسون انرجيتيك لا سيبل تاعك راها باينه دوكا هنا سي بون صاي قريب شخصيه وي شخصيه غادي نهضروا عليها في كولور alors à partir de 16 ans avec possibilité voilà. Genre est-ce que produit il y a des produits juste pour les femmes ou pour les hommes دي فوا نغلطوا نحسبوا روحنا باين نبيعوا غير لي فام بصح لي فام باغي يبيعوا عفسه غير للرجال مي هذيك لو برودوي تقدر اون فام تقدر تشريها لراجلها ولا خطيبها alors il faut bien définir bien le genre alors غادي دوكا نروحوا لو طون غرافيك لو طون غرافيك بور ديفينير يعني لي طون غرافيك بور لي ديفينير في لو بريف كرياتيف عندك لو طون باغ اكزومبل مينيماليست دوكا ما عندناش حاجه يعني حتى في لو تري يعني حتى اللوغو اذا كان شارجي ولا نروحوا فير لو مينيماليزم بارابور دركا لي زيكون تاعنا نروحوا فير لو مينيماليزم لو تيب فوالا illustration عندك بروت سيميتريك عندك هاند ميد مخدوم باليد نحسوا اون توش عندك اون كاليغرافي تيبوغرافيك فيتوريست هنا نهضروا على لي طون غرافيك فينتاج تقدر تحط دي ريفيرونس دي ريفيرونس يعني تشوف دي ريفيرونس دي فوا باش تفهم مع ان كليون ماذا بيك تعرف لا فيزيون تاعو كيفاش راه يشوف فوالا يعطيك لي ريفيرونس تعرف النظره تاعو يقدر يدعمك بزاف لو كليون كاين غير حاجه ان بوين هكذا بغيت نزيدها لكم بارابول لا سيبل اللي تري امبورطون لازم تسقسي لو كليون تاعك تسقسيه تقول له كيفاش حاب لا سيبل تاعك قول له ماشي تقول له كيفاش حاب كيفاش قول له سقسيه ايماجين توا قول له كيفاش لا سيبل تاعك تشوف اللوغو تاعك هنا وين غادي نقدروا نروحوا فير لو كاركتير قول لك كيفاش راه حاب يشوفها باغ اكزومبل يقول لك انا لا سيبل تاعي تشوف اللوغو تاعي décontracté dynamique heureux نحس لا جوا في اللوغو تاعي يقدر يقول لك سيريو انا خويا سيريو واحد يبيع جو سي با يدير دي زيكستانتور باغ اكزومبل ولا دي تروك تاع دو سيكوريتي يقول لك لا سيكوريتي خويا انا حاب يشوف لا sécurité يقدر يقول لك sérieux par exemple la confiance par exemple pour une banque par exemple une banque un truc de santé يقول لك la sérénité يحس بلا confiance la sérénité alors
بدا بيك تسقسي لو كليون باسكو دي فوا هو يخير يغلط لو كليون يقول لك انا راني حاب كذا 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 بصح كي تديه فير لا سيبل تقول له لا سيبل تاعك كيفاش هي تشوف لا مارك تاعك. هنايا غادي نظرته كاع تتبدل يولي يخمم في لا سيبل لا سيبل كيفاش هنايا ديجا غادي تساعدك بزاف لا كرياسيون لوغو تعرف واش من طون واش من كاركتير غادي تمدوا لهاد لا مارك. دوك يا جماعه رانا بريسك كملنا لو بريف كرياتيف غادي نعاود نذكركم في لو بريف كرياتيف قلنا لو بريف كرياتيف فيه لو كونتكست لا ديفينيسيون دو بروجي اي لو كونتكست. قلنا لو بريف كرياتيف هو لورديناتور دو بور دان ديزاينر هو لو كان ما يكونش ان تري بون بريف ما تكونش عندنا ان لوغو افيكاس ميم بور ان افيش ديفينمون ميم بور اي حاجه بور ان موشن ديزاين كان ما يكونش عندنا ان تري بون بريف ما تكونش عندنا ان بون كريا. الوغ هي لو لوغو عندنا قلنا لا ميسيون لي فالور et la vision de l'entreprise. La vision يعني اللوغو هذا يستحقه من بعد يدير دوتر برودوي دوتر فيليال دوتر كذا اسكو يمشي ولا ما يمشيش معاهم ما نصح ما نحصروش فيه ان سيمبول وين نكوبي على من بعد السيد ما يقدرش يكمل. لوبجيكتيف قلنا لي بروبليماتيك il faut citer les problématiques les objectifs les concurrents et la cible. في la cible واش عندنا il faut définir bien la cible نمدوا لها la démographie la tranche d'âge le genre. ماذا بينا نسقسوا لي كليون لا سيبل كيفاش تشوف بور سافوار لو كاركتير دو لا مارك لو كاركتير شخصيه هذا البراند هذا اي لو طون غرافيك اي لي ريفيرونس فوالا. وعندنا لو ديدلاين هنايا تقدر تسقسي الكليون تفهم معاه لو ديدلاين يعني اون كرياسيون بور اون سيمين اون كرياسيون بور 15 جور اون كرياسيون بور ان موا باش بور ديفينير بيان سا. مع غادي نشوفوا غير حاجه دوكا لا ديرنيير عليها اون في لا كونكلوزيون. عندنا ننصحكم تشوفوا هي دي كونسيبت شابين كيما سوني لو لوغو سوني كيما لوغو فيدكس امازون. دوك عندنا بور ديفينير لا كولور هنايا كيفاش هنا لا كولور بارابور لو سيكتور لا سيبل لا فالور اي لو كاركتير. هنا باغ اكزومبل عندنا لو غري باغ اكزومبل une couleur هنا غير جوست بور ديفينير باش نمدوا الديفينيسيون يعني بسيكولوجيك دون كولور فوالا. عندنا لو غري qui signifie qui c'est une marque rigoureuse كيما عندنا اكزومبل دابل نيسان rigoureuse persévérante classique. تقدر هاد لا كولور غري في مجتمعات ولا في دول واحده اخرى تتبدل يعني تتبدل لا كولور لا سينيفيكاسيون تاعها. عندنا لو نوار كيما يستعملوه بزاف لي مارك دو لوكس كيما سوني surtout سوني sa couleur c'est noir, Columbia Pictures c'est noir, alors c'est l'élégance mystérieuse, déterminée, le bleu, rassurante, honnête, ingénieuse, qui m'a HP, عندنا booking.com, PayPal déjà ça donne l'assurance, le bleu il donne l'assurance. عندنا Facebook aussi, le concept il est basé sur la couleur, le Skype par exemple la couleur bleue. عندنا le violet, personnalité de marque rêveuse, cultivée, noble. اسمحوا لي نعاود نرجع les commentaires. Violet قلنا rêveuse, cultivée, noble. Par exemple عندنا هنا France Culture, عندنا Université de rose féminine, romantique, épiègle. هنايا لي مارك ماديين بزاف فيمينين كيما باربي كيما اون باتيسري هنايا نيو باتيسري عندك بورجوا دو باري اون مارك. لو روج انرجيك امبيسيوز مودرن رومانتيك عندها بزاف سينيكاسيون روج عندها بزاف دي انرجي تو. هنايا عندنا لي سيكتور دو بريديليكسيون عندنا لو فود كوم كوكا كولا عندنا نتفليكس اللي اون روج عندنا كانون اون روج. لو فير عندنا plusieurs vers يعني le vers عندنا plusieurs vers ça dépend de la définition قلنا toujours par rapport la zone géographique وثاني par rapport le temps. درك يا جماعه كي نبغوا نكريو ان لوغوتيب لا كولور تبدلت كاين كولور صافي 60 ans صافي 100 ans كانت تسينيفي حاجه باغ اكزومبل كيما لورانج بكري كانوا يستعملوا في الفود. l'orange il était utilisé في الفود donc l'orange il est dans Amazon une société créée en 98. Donc عندنا بزاف دي مارك يستعملوا دي كولور
تبدلت la signification de couleur. Il faut voir ça, il faut faire toute une recherche par rapport à la couleur. Bleu Tikijda, يعطيك الصحة. Je vous invite de voir Tikijda Tour. C'est le logo et le client il est là. Donc satisfait le logo tag. Alors, alors on a le vert équilibré, solidaire, chanceuse. C'est une couleur d'écologie aussi. Même un BP, même c'est une entreprise qui même c'est une entreprise pétrolière, mais هنايا حطت باللي حنايا نتعاملوا مع الطبيعه et tout. Alors, c'est pour cela عطاولها le vert. وما يخدموا pétrole. Spotify, voilà. Spotify, voilà. C'est une entreprise, c'est une start-up qui fait une application de musique, mais la couleur elle est vert. Elle est en vert. Pas forcément que c'est écologique ou là. Pourtant, moi sur Internet, sont sur Internet. Voilà. Le jaune, optimiste, créatif, visionnaire. On a Ikea par exemple, mais c'est encore il a mis bleu 2, bleu l'autre. On a énergie, la marque énergie, il fait le 2, le rouge et le vert. Alors, on a voilà, UPS fait le jaune, on a McDonald's fait le jaune, Amazon l'orange, Firefox. Voilà. Alors, غادي نشوفوا برك يعطيكم الصحة يا جماعة غادي نشوف برك لي كيستيون كيلكو كيستيون هنا حاطينها. يجب تقديم دفتر الشروط للزبون او معه فيه كل ما قلت المبادئ حجم المؤسسه. وي سي لو بريف كرياتيف موش دفتر الشروط. دفتر الشروط نستعملوه في لا كرياسيون دون ابليكاسيون ولا سيت انترنت باسكو فيه دي كوتي تكنيك. مي هنايا يكون عندنا ان بريف كرياتيف ان كونترا تقدر دير ان كونترا افيك لو كليون. مي حنا نسموه بزاف لو بريف كرياتيف بور لي كرياتيف اي لي زاجونس عندنا ان بريف كرياتيف. رقم المشاعر بيان سور الوان عندها علاقه مع المشاعر بيان سور aussi بيان سور. اذا عندي انا ريستورون un restaurant destiné pour voilà un truc qui attire les couples par exemple les familles ou les jeunes mariés ou là تروح تخمم la couleur تاعك. Voilà. Alors ok, quelle est la différence entre un graphiste et un infographe et un designer? Je le rapidement. Graphiste, déjà, tu parles d'un graphisme. Si tu parles d'un graphiste, tu parles d'un graphisme. Il fait du graphisme. Il يقدر يستعمل لك un graphisme. يقدر يدير لك une œuvre graphique. يقدر يدير لك تحفة فنية بالجرافيزم. يقدر يدير لك حاجة شابة pour un t-shirt. يقدر يابيي لك un mur. يقدر يدير لك هنا c'est du graphisme. Un designer يقدر يفي du graphisme. Un graphiste يقدر يكون aussi un designer. ما باش تفهم مانيش نقول هذا. Un graphiste il est spontané في le travail تاعو. يعني عنده il utilise beaucoup, un côté design, il y a beaucoup de base beaucoup sur le côté plastique, le côté plasticité, يعني فني, la plasticité في الخدمة تاعو. Voilà. Un infographe, un infographe, un infographe, c'est quelqu'un qui a des notions de design, des notions du graphisme, mais la formation تاعو اللي دارها هذيك ça dépendra de هو كيفاش باش نفهموا les métiers. Mais l'infographe c'est quelqu'un qui utilise bien l'outil, عنده la maîtrise de l'outil, qui fait parce que حنا définissons par rapport la formation. راك فاهمني ولا لا؟ علاش نقولوا infographie, outil d'infographie. Illustrator ou le Photoshop, c'est un outil d'infographie. Quelqu'un qui maîtrise un outil d'infographie, il peut faire la PAO, il fait la production assistée par ordinateur, il y a des prints, il y a des majallat, mais un de dimensions, mais les dimensions, par contre, un designer, c'est un architecte, c'est un solutionniste, c'est quelqu'un qui pense, c'est quelqu'un qui trouve des solutions. يعني اذا جاتك اون مارك جو سي با كوا تدخل في لابو تاعها، اذا جاتك اون مارك كي في ديفلوبمون بيرسونيل تولي ديفلوبر بيرسونيل، لازم تولي عندك الثقافه تاع ديفلوبمون بيرسونيل بور تروفي سيت سوليسيون. Un designer c'est ça, il voit le côté psychologique, le côté sociologique. لازم تكون عندك فريمون ان باك جراوند كبير بزاف. فوالا. Un designer, il fait de l'ingénierie aussi. L'ingénierie. C'est un travail d'ingénierie. Voilà. C'est un travail d'ingénierie. Travail très minutieux. Par exemple, le tramage du travail, tout le fait, كلش touché. Voilà. À peu près une définition FIFA entre designer, graphiste et infographe. Le cas des métiers كتروا.
Il y a un designer, motion designer, il y a un web designer, il y a UI designer, il y a UX designer. De cas où la vague, un métier vraiment très vague. Le design, il y a un designer graphique, il y a un designer de mobilier, quelqu'un qui crée les coursiers, un designer de produits. euh, Vraiment très très vague et vaste. بلوتي كيش نجيو من هناك دير لايف ان شاء الله عن قريب. تابعوا بزاف ان شاء الله اون اورا اون كولابوراسيون اخرى avec اتحاد المصممين الجزائريين ان شاء الله pourquoi pas. La typographie, oui, bien sûr, la typographie, bien sûr, elle a son choix, elle a aussi sa signification, elle a sa psychologie, ça touche le ton graphique, عندها علاقة. Déjà, la forme du logo, هنا في la partie pratique، يعني كي ندخلوا في التصميم تاع الآخر، هذاك شيء آخر، عمل وعد آخر. كل مجتمع وعنده رموز. الالوان فمثلا في اليابان الابيض يرمز للحزن اكزاكتومون. لو نوار سا بو سينيفي لو لوكس، وعنده واحد اخر يسينيفي الحزن. يعطيك الصحه، سي تري بيرتينون اش دي جي جرافيست. ميم لو روز عندك تقدر تقراه منا وتقراه منا، لو روج وسي في بلاد منا وفي بلاد واحده اخرى منا. عندها اين اوتر سينيفيكاسيون. لازم الانسان يعرف ثاني لا كولور كي يحطها بارابول لا سيبل تاعو. واستاذ شحال تستغرق من الوقت باش تدي الخبره. Le travail, bon, le travail, il faut travailler dur. Il faut travailler dur وغادي تكتسب مع العامل تكتسب الخبره تاعك. ما نقدرش نعطي لك وقت. لو ديزاينر ترافاي ترافاي دانتيليجونس كرياتيف. يعني انت والانتيليجونس تاعك تقدر تربح بزاف الوقت. سي تقرا بزاف، تقرا لي بلوك بزاف وتمهن، يعني تمارس العمل. باسكو الثقافه ولا قرايه وحده ما تكفيش. كيما تمارس يعني tu passes du temps à dessiner. Si tu as un logo, tu dessines des esquisses, plusieurs des esquisses، تعمر دي كارني بدي اسكيس. هنايا راك تكتسب في الخبره وتربح. تقدر تفوت واحد انت في عام تقدر تجوز واحد عنده 5 سنين باسكو tu travailles dur. فوالا. مي يعني نقول لك كان ديزاينر لازم له، يعني ان ديزاينر باش تقول له اسم، يعني ان ديزاينر قال لك 40 40 ans d'expérience pour être un très bon designer. Voilà. يعني وش يقولوا. alors typographie هضرنا عليها. بريتيش بتروليوم يعطيك الصحة. BP. Merci beaucoup Sharaf Houchi. Quand vous n'avez pas un client, on ne peut pas utiliser le brief créatif. C'est le cas qu'on est au début. Ça dépendra de cas. On ne peut pas utiliser un brief إذا ما عندناش un client. بصح إذا أنت عندك حبيت دير une illustration ولا حبيت دير un symbole، تقدر تكري un symbole بارابور لحاجة ايكون بارابور لحاجة. سي بريسك لي ميم كريتير. كاين بعض الكريتير بصح سي بور اون انتربريز ولا منظمة ولا لازم تخدمها الإنسان. تقدر تتخيل منظمة ولا اون انتربريز ولا وتريديجي لها ان بريف. Il y a des designers de qui font des trucs animaliers, des illustrations, comme sur Dribble. Voilà, comme tu vois Dribble, il y a de très bons designers sur Behance, sur Instagram aussi, il y a des pages comme logo inspiration logo, pas mal de pages pour s'inspirer. Il y a des designers qui font des trucs qui attirent des clients. يعني يقدر غير هكذا باسم يحكم اسم هكذا جزائري ولا كلمه ولا يقدر يدير ان لوغو ناراتيف. اللوغو ناراتيف اللي اسم يمثل حاجه. تقدر دير دي زيلستراسيون وبعدا vous attirez des clients vers vous. تقدر تخدم avec des associations تعاون et tout pour avoir un portfolio pour commencer. Côté cybertech, infographe, il transforme l'information et un dessin graphique. Très bien, oui. Une définition. Information graphique. Mais c'est par rapport à l'infographie, oui. Il donne des informations graphiques, oui. Des concepts similaires dans des sites de freelance. حنا نحوسو من بعد. شرف قول لي كتب لي ما فهمتش دي كونسيبت سيميلار دون دي سيت دو فريلانس. واش رايك استاذ لوغو كوتي جيمنج؟ من بعد ابعث لي مفيد عواطه نشوفوا اللوغو تاعك. Aguidal, tu conseilles de travailler avec Sojo, utiliser juste les plateformes gratuites, c'est quelqu'un envoie pour gagner du temps. انا يعني لوتي ما نكتبش عليكم يا جماعه، لوتي هو الديرني سي لوستراتور لو بلو فاسيل لو بلو utilisé pour vectoriser un logo, c'est le vectoriel.
Photoshop non, c'est des pixels, le logo تاعك ما تقدرش تتحكم فيه ما تقدرش parce qu'il y a une rigueur, il y a une rigueur في la création du logo, chaque forme, chaque une courbe millimétrique عندها une signification dans un logo. Alors il y a des détails. يعني كاين واحد الصوالح ما هضرناش عليهم بزاف. ما هضرناش عليهم بزاف, حنا مدينا لي باز. من بعد تقدروا تبعثوا لي دي كيستيون نجاوبكم. Alors je conseille l'illustrator. L'illustrator ولا كاين l'équivalent open source. اذا بغيت تخدم بالillustrator بيراتي تخدم je sais pas l'équivalent تاع كيسموها اللي هي ويندوز تاع لينكس فوالا. كاين لوجيسيال ليكيفالون دو فيكتوريال ما على باليش اسمه. ان غرافيست هو يكري حاجه, غرافيست هو اللي يعاود يقدر ان انفوغرافيست يكري يقدر ان غرافيست ان انفوغرافيست قلنا ان ديزاينر سي اوتر شوز. والديزاينر بريسك اركيتكت فوالا اكزاكتومون. انا نشوف انا معظم الشركات الكبرى تحولت vers la simplicité, exactement. Quand tu fais la 3D avant BMW, de garam, ils jouent le DD par rapport les supports publicitaires. Il faut penser support. Apple Windows, suite Adobe. هذاك 3D اسمه skeuomorphic design. Le style اسمه skeuomorphic design, donc on a fait les aplats design, يعني flat design. Flat design, يعني il est basé على les aplats. Avant c'était skeuomorphique. تشوف la forme هكذا biseautage en 3D, effet 3D, voilà exactement. تشوفوا effet sdage, métallique et tout. Le canon, c'est les aplats. Exactement, les couleurs, de la psychologie de la couleur et tout par rapport à l'écran aussi. Il y a des ça, Rossi Aka, Barakallahu. Web color, c'est autre chose. Voilà. Il pense la couleur aussi par rapport aux supports. Escape, Landscape. Landscape. Est-ce que c'est open source? Infographe, un métier d'avenir. Bien sûr, chauffe les métiers, infographe, designer, graphiste. Il suffit juste la formation تاعك يعني باش تكون ديزاينر سي جوست لا فورماسيون تاعك ولا تيلاجي لو سونس تاعك يعني من بعد اذا تقرا بيرسبكتيف تقرا جيومتري تقرا بسيكولوجي دو لار تقرا ليستوار دو لار تقرا il y a des métiers تقرا بيو تقرا لا تيبوغرافي تقرا الديسان il y a des métiers تقراهم يعاونك ولا مع الوقت تستعملهم وتقدر تكون ان ديزاينر يعني با ليميت. يا دي ديزاينر اوتوديداكت اللي جامي يقراو ولاو دي ديزاينر بصح باش تكون ديزاينر لازم لك صفات بزاف فوالا. بيان سور انفوغرافيست ان ميتي دافونير بيان سور دركا عندنا صاي كاع الناس غتكومونيكي با لي فيزوال دركا بوندون لو كونفينمون الناس غتخدم دي زافي سور انترنت. مي احسن انسان لازم يميتريزي لي ميتي لوغو يميتريزي ويب ديزاين يميتريزي ابليكاسيون ديزاين يلارجي لو سونس تاعو يعني باش يقدر ياكل خبز بارتو. اوكي باش تيجي غرافيست بريسك لو ديزاين ا شونجي فلات ديزاين سيمي فلات وي دركا راهم يخرجوا لي ستيل فلات ديزاين ماتيريال ديزاين اي تو سا سليميت با هادو كاع ثقافات الانسان يخدم بهم لي طوندونس. الوغ ليكيب راني جاوبت على الاسئله. الوغ نعاود سي احمد بشير شريف بارك الله فيكم. ما قدرتش نشوف شحال من واحد بارتيسيبا معنا مي غادي تكون غادي تبقى لا فيديو يفو بارطاجي بور فوز امي. ان شاء الله نعاودوا نتلاقاو ان شاء الله pour d'autres sujets. ماذا بكم في لي كومونتير ديروا لنا لي سوجي qui vous intéressent parce que هضرنا en général on a essayé de parler en général vaguement يعني j'ai essayé نمد لكم les bases essentielles. مي ان شاء الله يكونوا دوطخ ورك شوب افيك اتحاد المصممين نعاودوا الجزائريين نعاودوا نشكرهم بزاف اللي سمحت لنا باش نتلاقى مع دي جون دو ميتي دي جون دو باسيوني des gens qui aiment ce métier, des gens professionnels, amateurs, débutants, des gens qui veulent créer des trucs. Alors, je remercie encore l'Union des graphistes algériens, اتحاد المصممين الجزائري. je vous remercie كاع نشكركم على الحضور تاعكم على الاسئله تاعكم وعلى الناس اللي عاونتنا باجوبه الكلمات اللي نسيناها اللي زادونا اضافات. الوغ لي زاجونس اكسبلوات لي ديزاينر من بعد غادي نسيي بالك نجاوبكم بار كومونتير. لو ديزاينر هو اللي يسمح لروحو. عندي ان سوجي غادي نهضر عليه بلوطار ان شاء الله لاتيتود دان ديزاينر. لو ديزاينر هو يسمح على روحه يحرتوا عليه ولا ما يحرتوش عليه. صاي انت هو تصنع لاتيتود تاعك حتى هو تصنع القيمه تاعك en tant que designer infographe ماركتير اي حاجه حتى هو تصنع القيمه تاعك بالمعرفه. كي تعرف انت شنو
شغل الميتي تاعك، قيمتك في الميتي تاعك، قيمتك تفرضها، وانت تخدم تفرض قيمتك. الوغ هي لو ميتي دان ديزاينر قيمه كبيره. ستيف جوبز كي كان يدير دي ريونيون يريح هذاك الديزاينر، يحط ديزاينر جوناثان ايف حداه. فوالا، راكم شفتوا لي ديزاينر لي برودوي دابل لا باز تاعهم كاع بازي على لو ديزاين. الوغ هذا مثال واحد برك. قيمه الديزاينر قيمه كبيره بزاف. الوغ الانسان هو اللي يعطي قيمه لروحو، هو اللي يصنع الميتي تاعو بالمعرفه تاعو، لازم يقرا يتعلم يديفيني بيان لو ميتي تاعو. من بعد وحده يلفا يعني يحط لو ريفلي هذا، الناس تحترمه وما تاكسبلواتيش. نقدروا نقولوا لا، ستامبيتي تقدر تخدم وين تحب، تخدم في داركم، تخدم فريلانسر، تخدم كيما تحب. الوغ الانسان هو اللي يعطي قيمه لروحو، الخبزه في يد ربي. فوالا. الوغ اذا اون اجونس ما تعطيك قيمه خويا ديميسيوني، السلام عليكم. ها مش غادي تقطع عليك الخبزه. اوكي. ان كليون ما يعطيكش ان افونس ما نخدمش. سي هاد القيمه انت تصنعها لروحك، وهذه هي اللي تمد قيمه الديزاينر. سي ان اوتر سوجي جيمري بيان ان شاء الله نحكي عليه في وقت واحد اخر كونسيرنو لو برايسينغ كي راسور ان كليون ولا ان ديريكتور ولا. سي انت كي تعرف قيمتك وتكون عندك لا كونفيونس في روحك، او كونتخيغ يولي ريسبكتيك، يعطيك حقك، يعطيك دراهمك، يعطيك كلش. الوغ انت هو القيمه تاع روحك. سي طالع بحثيتو ومد روحك قيمه وتعلم. اي السلام عليكم ليكيب. الوغ سي احمد بشير شريف، مرحبا بكم. الوغ سور ما باج احمد بشير شريف، عندي اون باج فيسبوك، عندي اوفيسيال ثاني، مرحبا بكم كاع، عندي في الاوفيسيال تاعي ولا في الفيسبوك تاعي. aussi je fais des lives sur Instagram. J'ai des réalisations sur Instagram, comme j'ai sur Facebook. Je vous invite à me follower sur Ahmed Bachir. Voilà, alors, c'est Ahmed Bachir Sherif. C'est mon Instagram اللي كتبت لكم هنايا في لا كيستيون احمد باشيشي. مرحبا بكم pour devenir ami تقعدوا معايا ان شاء الله هكذا. si vous aurez des questions ولا تكتبوا لي vous pouvez me commenter sur mes travaux mes réalisations. اللي عنده كاش حاجه ولا يقدر يخليها لي، تقدر تكون موضوع ان شاء الله لكم ان شاء الله. بارك الله فيكم. ميرسي بوكو لي بارتيسيبون. ميرسي اتحاد المصممين الجزائريين. على بروشين ان شاء الله. كتبوا لنا لي كومونتير ان شاء الله ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله. السلام عليكم.